به ابداع ونبي نسمع. الله يجعل ابوك في احدى روائع مدغم ابو شيبة. يقول يا الله يا قاضي من الشان شانه، يا عالم احوال النفوس الخفيات، يا ضامن رزقي ورزقي ضمانه على البشر من سابع المستحيلات، زيدني قوة وصبر ومتانة وتحول ما بيني وبين الملذات. أحلم في الدنيا صلاح البطانة، وأسوأ ما فيها المصلحة والعلاقات. بعض ثياب الدين فيها ديانة، وبعض ثياب الدين فيها عصابات خلف الظهور يدبرون الخيانة، في المسجد يصلون خمسة الصلوات، والبيت في مكة عزيز كيانة، ما له فروع في قطر والإمارات. لا ما أقول ظلك لا توقف وزان، كم محمد مات وإبليس ما مات. بعض القلوب المغلقة للصيانة يمكن مع أنفسها تعيد الحسابات. الأرض عيت لا تشيل الأمانة، واشتالها الإنسان من طيبة الذات، والحمل حمل اللي وسيع أبطانه يقوم لو فوقه جبال السراوات، ولا الردي لو كان عنتر زمانه، ومخباه مليان الختوم وبطاقات، وعنده طرف شيخة وعنده حصى من هقوة الفرغة وحكي السعوات. تحق صفرة وقفته في مكانه، أم الخشوم اللي لا راحت ولا جات. المرجلة صبر وثبات وشطانة، أول سنة منها عن 4 سنوات، يشقابها صلف صليط لسانه ويديه لبيوت الفقر جسر أغاثات. لا جيت تفرق لك فتن عن اخوانه، اضع علامة عند بعض العلامات، ابرز علامات الذهان، وابرز علامات الذليل التلفات، واللي ما منهم عون ولا استعانه. اهل ما عندي واهل مقدر واهل هات، كل من الارقام حطه بخانة، وراع البخل بالذات والخبث بالذات، اجفه وبع وجهه وضحكة ثمانه، واغسل يدينك عن يده 7 مرات، وعلى جميع الناس ساده وعانه. اختار منهم للسفر والمهمات، اللي مواقفهم ثبات ورزانه، واللي ضمايرهم صناديق امانات، وباقي عباد الله سوات الميانه، ان دبرت ما جات ونقبل الجنة. سلام سلام.